نطالب الإخوة في كل سوريا وخاصة في المناطق الموجود فيها السكنات العسكرية والألوية والكتائب العسكرية، على الإخوة في كل سوريا وعبر المساجد بالنداء كل يوم صباحا ومساء، وخاصة الساعة 7 صباحا و7 مساء، وأن تعلموا بما يجري في سوريا من سقوط شهداء، من تدمير بيوت، من انتهاك أعراض في كل يوم، لأن هذا العسكري أو الضابط مغرر فيه ويكذبون عليه. عليكم بإلقاء كل يوم صباحا ومساء وعبر المساجد بنشرات إخبارية وباستغاثة وبالطلب من هذا الجيش العربي السوري أن ينشق عن هذا النظام المجرم وأن يعود لشعبه، لوطنه، لعرضه. الله